4 ملايين واش شرات لنا comme des parfums لهاد الصيف. مش كانك تحمستي شويه؟ لا لا، داك هو، نروحو نديرو unboxing les parfums تاعنا اللي شريناهم. Vous imaginez que le prix تاعها 200,000. نبداو بهادي. برادا، it's okay. اول شي نبداو بهاد البرادا، 2 ملايين. شوفوا لي القرعة كيفاه تهبل. واش تشمي في ريحتها؟ Oh my God. ريحتها جاية ريحه vanille، ريحه مسك، ريحه عنبر ابيض، جاية ريحه فاكهه، voilà. و au même temps عنده quelques notes florales على ما اظن. انثوي بامتياز. ويعطيكم واحد الاحساس بال fraîcheur. The best for me اللي اسمها نارسيسو، هذه ال rose جاية poudrée، عندكم فيها ريحه نظافه، ريحه مسك، المسك الابيض. ريحة الدراري الصغار. ريحه les bébés. شفتوا البودر تاع الدراري الصغار؟ جاية هذاك النوع من الريحه، هذه ريحه cute من الاخر. عندكم aussi هذه تاع ليبر، تعرفوها وتعرفكم، mais هذه c'est une copie originale. شوفوا les parfums اللي هدرنا لكم كامل عليهم ما راهمش des parfums originaux، راهم copies originaux. وشكون فينا ما يعرفش ليبر؟ ندبتيني مادا. سامحيني، درت لك في وجهك. ريحتها جاية هايلة وخفيفه، تحسوها ريحه classe. من الاخر ريحه صحاب دراهم، نقطة الى السطر. ما نقدرش نهضر لكم على ليبر parce que نتوما تعرفوها بعد. فالعشق اللي نحبه انا هو هذا اللي اسمه دولشي اند جابانا، اللي دار حاله واحد le moment ومن بعد عاود طفات النار تاعو. هذا يهبل. حبيت. ريحه charismatique هذه. Vous imaginez que le prix تاعها 200,000. واخر وحده هي باكارا روج 504. كاينه الغوج وكاينه jaune. ال jaune هذه هي اللي نهضر عليها. الغوج هذيك جاية unisexe، يعني يوتيليزيوها les femmes et les hommes. وهذه ما عرفتش est-ce que يوتيليزيوها les hommes. نهضر شوية. OK. هاي كيفاش جاية، شبه ريحه البكرة ال rouge، mais هذه ريحتها جاية على الفاكهة اكثر وجاية على ريحه العنبر اكثر. وجاية كلير على الاخرى parce que الاخرى تليق الشتا beaucoup plus. هذه تقدروا تيليزيوها. Donc اذا حبيتوا تكومونديو deux parfums 4000 دينار وعندكم troisième gratuite، عندكم هاد la page، هاي la capture d'écran تاعها، كونتاكتيوها في انستغرام. La livraison disponible 58 ولايه. ومادامنا نخمموا فيكم ونخمموا في المتابعات تاعنا، راح نديروا لكم هاد les parfums comme des cadeaux في les stories، surtout البنات اللي يتفاعلوا معايا في les stories. À chaque fois راح نربح وحده من عندي ووحده من عند la dame جيهان. وهذا ما كان، bye bye. Bye bye.